هنعمل مع بعض النهاردة أسهل وأسرع جلاش باللحمة المفرومة، طري ولذيذ وجوسي من جوه. وعايزة أقولكم مفيش دهون نهائي، يعني اللي بيتعب من الدهون والسمنة والزيت والكلام ده الطريقة دي صحية جدا وخفيفة جدا على المعدة. أول حاجة هنسمي بسم الله، وهنا أنا عندي فلفل كوبي وهقطعه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. وطبعا كل واحد وراحته، يعني اللي حابب يزود يكتر كل واحد وراحته، بس الطريقة دي لازم تحطي فلفل كوبي بيديله طعم تحفة، غير الفوائد الغذائية. طبعا في الفلفل فيها فيتامين سي وطبعا فوائد تانية كتير. انا قطعته بالشكل ده طرنشات، وعندي قرنين فلفل حامي، ولازم اشيل البذر من جوه زي ما انتوا شايفين كده، واللي مش حابب مش لازم الخطوة دي. وهقطعه بالشكل ده. وبعدين جبت الطماطم قطعتها اي عدد برضو انت عايزاه، وجبت حلة نزلتها على النار، وهنزل اول حاجة بالزيت وهسيبه لما يسخن. وبعد ما يسخن هنزل ببصلاية مبشورة، بشر متوسط، مش ناعمة قوي ولا خشنة، متوسطة، وهفضل اقلب لحد ما الاقي لونها بدأ يتكرمل. افضل اقلب بالشكل ده علشان يبقى كلها لون واحد. بدأ لونها اهو يتغير، وافضل اقلب. والتركية اللي هتدي اللحمة المفرومة وتعلي التيست بتاعه، تحطي معلقة توم مفروم، وافضل اقلب بالشكل ده. وهنزل ب 500 جرام من اللحمة المفرومة، وافضل اقلب بالشكل ده لحد ما افك اللحمة المفرومة من بعضها. هنا انا هعمل التشريبة بتاعة الجلاش. انا جبت كوباية من اللبن وبضاية وحطيت شوية زعتر وفلفل اسود وشوية زيت، يعني حوالي تقريبا معلقة. وطبعا انا كنت حطيت ملح، بس مش عارفة الملح ليه ما ظهرش في الفيديو. هنا هفتح اشوف ايه الاخبار بالنسبة للحمة. اللحمة اهي بدأت تنزل الصوص بتاعها، وافضل واحاول اقلب فيها افكها كده بالشكل من ده زي بعض ما انتوا عشان شايفين، تبقى كلها وافك. تستوي سوا كامل. هحط ورقتين ورق لورا، وبعد كده هنزل بالبهارات، وهي عبارة عن 7 بهارات: بابريكا مدخنة، حبة هين مطحون، كزبرة ناشفة، فلفل اسود، وقرفة وملح. والقرفة طبعا من التركات اللذيذة، بتدي اللحمة المفرومة تيست عالي جدا وطعمها بيبقى جميل. وهقلب بالشكل ده، اخلي كل البهارات تندمج مع اللحمة المفرومة. وهنزل بالفلفل الكوبي والفلفل الحامي، واللي مش حابب الحاجة الاكل يكون حراق نستغنى عن الفلفل الحامي خالص. وهغطي عليها بالشكل ده. وبعد كده هنزل بالطماطم. والتركاية بقى هنا هنزل بمعلقة كبيرة من دبس الرمان، هيودي اللحمة المفرومة في حتة تانية خالص، بيديها تيست عالي جدا وطعم في منتهى اللذاذة. وافضل اقلب بالشكل ده علشان كل المكونات تمتزج مع بعضها، واغطي عليها هسيبها لمدة 10 دقايق على نار هادية خالص. وبعدين هفتح عليها واقلبها بالشكل ده. هي كده اوريدي جاهزة وخلاص، كله تمام وملحها مظبوط وكله زي الفل. الخطوة اللي بعد كده انا جبت صينية بايركس. طبعا لو مش متوفر بايركس ممكن احط صينية عادي وادهنها بالزيت من تحت
انا هنا فردت طبقتين من الجلاش، وهنزل بالتشريبة اللي عملتها اللي هي باللبن والبيض، وهنزل بطبقتين كمان وادهن بالشكل كده. المنظر ده كده هيغنيكي تماما ان انت تحطي سمنة، ويبقى الجلاش كله سمنة، ويبقى تقيل على المعدة ويعمل صهد ويعمل مشاكل للناس اللي بتتعب من الدهون في الاكل. وصحي جدا وطريقة لذيذة وخفيفة على المعدة جدا. وفردت تالت طبق بالشكل ده، وكل ورقتين هدهن بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. هرجع ابص تاني على اللحمة واشوف ايه الاخبار. هي كده تمام اوريدي جاهزة، ومش محتاجة ان هي تتساب اكتر من كده. وهشير ورق اللورة منها علشان ما تضايقنيش في الاكل وكده. طعمها وريحتها تجنن، الريحة لوحدها يعني مش قادرة اوصف لكم ريحتها عامل ازاي. وطبعا هصفيها من الصوص اللي نزل من اللحمة ومن الطماطم، وهفرده على الجلاش بالشكل ده. وطبعا لو في ورق لورا ولا حاجة قابلني في السكة بشيله بايدي عادي. وهننزل كده باللحمة المفرومة ووزعها بالشكل ده. انا عملت المرة دي الجلاش باللحمة المفرومة، اللي هو الجلاش العادي بتاعنا، بس الاختلاف بدل ما هنحط سمنة بين الطبقات، عملت التشريبة زي ما شفتوا حضراتكم في الفيديو. تمام. ممكن تغيري الحشوة من جوه، ممكن تحطي فراخ، ممكن تحطي صدق، ممكن تحطي مشكل جبن اللي انت عايزاه. وهندهن هنا برضو بين الطبقات زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، وافردها بالفرشة. وادي الطبقة الاخيرة، وهتني الحروف بالشكل ده. وهرجع برضو ادهن فوق الوش. طبعا هقطعها واحدة واحدة بالشكل ده، مع مراعاة ان الحشوة ما وبعدين تطلعش فوق هقطعها الوش. بالسكينة واحدة واحدة وبالتساوي، مفيش اي مشكلة وما ورناش اي حاجة، الحاجة لازم تطلع مظبوطة. طبعا الجلاش باللحمة المفرومة الراعي الرسمي لأي سفرة مصرية، وطبعا في العزومات. ولو انتي مستعجلة عايزة تعملي حاجة على السريع، ممكن تعمليها حرفيا ما بتاخدش وقت، ولذيذة جدا وخفيفة على المعدة من غير اي دهون ومن غير اي مشاكل للمعدة. وطبعا هدهن كده فوق الوش، هنزل باللبن من فوق الوش شوية كده مش كتير. وطبعا التاتش الاخير هنزل بحبة البركة زي ما انتوا شايفين، بيدي الجلاش في حتة تانية خالص. والجبنة الموتزاريلا، وممكن تحطي مشكل جبن زي ما انت عايزة. وفي الخطوة دي انا بقى بعد ما بقطعها وبحط التشريبة الاخيرة، بدخلها الفرن على طول على درجة حرارة 200 لمدة 25 دقيقة. لو الفرن يعني مفهوش شواية، الفرن اوريدي هيحمر الوش. لو في شواية ممكن تفتحي الوش. دي بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، من غير اي شواية الوش اتحمر والريحة تجنن والله العظيم. الريحة في منتهى الجمال، بجد مش هتندموا ان انتوا تعملوا الوصفة دي. سهلة ولذيذة وصحية، مش تقيلة ابدا على المعدة. مش هقول تنفع للدايت، بس على الاقل ما فيهش دهون كتير ولا سمنة ولا الكلام ده. طبعا مش قادرة اوصف لكم الريحة عاملة ازاي. والله الريحة تجنن، ولا كأنك رايحة تشتري فطيرة شرقي بقد كده. يعني عايزة اقول لكم تكلفة الصينية دي كلها بتمن فطيرة من بره. كل حاجة مضمونة ومعمولة في البيت واكل صحي ولذيذ. طبعا هنا انا بقطع بالسكينة على نفس التقطيعة الاولانية اللي انا قطعت بيها وهي نية، بس بعيد على التقطيع تاني عشان المربعات تطلع بكل سهولة زي ما انتوا شايفين، ما لزقتش ولا اي حاجة. طبعا الطبقات مورقة، اللحمة جوسي، الريحة تجنن.
الطعم تحفة بجد، مش هتندموا ان انتوا تجربوا الوصفة دي. ولو انتوا بتتفرجوا عليا لحد دلوقتي بشكركم جدا، وياريت تكتبولي في الكومنت اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وبشكركم جدا، ولايك وشير، واستنوني ان شاء الله في